وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال النبي صلى الله عليه وسلم كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم وهو آخذ بيد عمر بن الخطاب فقال له عمر يا رسول الله لأنت أحب إلي من كل شيء إلا من نفسي. فقال النبي صلى الله عليه وسلم لا والذي نفسي بيده حتى أكون أحب إليك من نفسك. فقال له عمر فإنه لأنا والله لأنت أحب إلي من نفسي. فقال النبي صلى الله عليه وسلم الآن يا عمر صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. जिठे वर्क कुरान दे खोल सारे तेरी शान जिया ना कोई और डिठा ते तेरी शान दा करे मुकाबला जेड़ा ते आशिकां नूं चोर डिठा।